انا اللي زمايلي بيموتوا في غدر الليل وجهر النهار، ومش اخري اقول فيهم مساء اشعار. انا الشايل في ايدي سلاح وانا حالف لهم بالطاق، وانا اللي عهدت وعهدني بان اللي يموت فينا زميله يكمل المشوار، يجيب حقه، يصون عنه، يعيش ويموت في ضاق ارضه ويرويها بدمه الحر. راح اطهر الاشجار، طلعت الطابور عسكري وانا وش حزين، العساكر طيبين غلبانين، يوم ما تضحك في وشوشهم يبقوا من الفرح طايرين. والنهارده الوعي زاد والحزن قال، اعلنوا هم الحداد نجسوا علم البلاد، ما احنا برضه المذبوحين. انتباه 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 لكل العساكر، احنا مش بتوع حداد، احنا مش بتوع حداد، احنا نار قايده بعناد، احنا صخر ما يتكسرش وكل هزه يزيد ثبات، احنا الشايلين في ايدنا سلاح النجاة مع الاختناق، ضد الخيانة والفساد، ضد اللي رب بدأنه وعاش في وهم وقال جهاد. جهاد دي خالتك، جهاد دي خالتك اللي بتبيع السبح علشان تعيش، جهاد دي امك اللي خلفتها طلع كلب جاهل ما يساويش، جهاد حبيبتك خلاص دي متبرية منك، انت ذكرى خلاص مفيش، واللي فاضل لك طلقة مني وطلقة مني بعديها مش ممكن تعيش. اوعاك تفكر باني سهل وموت ولادي ده رخيص، اوعاك تعيش دور منتصر ده شهيدي طالع للسماء حي وعريس، اوعاك تفكر بانك جهادي فعلا وتموت وتدخل جنة حتى ده انت اسفل سافلين ويا ابليس الخسيس، عدى علينا كتير في حياتك نفس الاجابه يا فرد، بيقولوا كله في دوهات بس ما يعرفوش ان الحقيقه جهاد دخلتك.